سلام، لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ مهم جيت لكم اليوم بان نوفيل فيديو كيف ما طلبتوها مني بزاف صراحه في انستغرام، اللي هي مون اكسبيريونس لوان دو مي بارون في طنجة. القرايه بعيده على الدار. دونك بالنسبه للناس اللي ما كيعرفونيش، جو سوي دو كينيترا، وملي شديت الباك مشيت قريت في طنجة، مشيت قريت في ليفيستي ديال طنجة. دونك في 2014 اي دابا رجعت باش نكمل قرايتي اكينيترا ميم. يعني غادي نعاود لكم ديك باش مشيت وباش جيت داك الفرق. دونك اللي انتريسي بهاد لا فيديو هادي يبقى معايا حتى الاخر. جي لوي اون ميزون حيت ما كانش عندي الحق في سيتي ولا شي حاجه بحال هكا. دونك الحمد لله كانوا دي ريزيدونس ولا دي زيموبل كانوا غير حدا لي فيستي. Donc créé une chambre avec des filles. يعني j'étais en colocation مع شي بنات اللي en fait ما كنتش كنعرفهم، ماشي مشكل باسكو كنتي كتعرفهم ولا ما كتعرفهمش تقدر تعيش معاهم تقدر ما تعيش، يعني كلشي ديبون دو تا بيرسوناليتي اتو. مهم ما كانش هذا مشكل. سي فري كو كانوا دي بروبليم الصراحه في الكولوكاسيون، مي الحمد لله لقيت واحد البنت اللي زعما لهذا النهار هذا كنشكرها وكنحترمها وعزيزه عليا بزاف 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 بزاف، حيت من اطيب خلق الله فريمون. زعما ديك البنت كنحماق عليها وعزيزه عليا بزاف، وكنبوس كمونه من هذا المنبر هذا بعدا كنبوس كنقول لك كنحماق عليك وعزيزه عليا. يعني من 2014 لدابا و اون بارل توجور، وعندنا واحد لو كونتاكت اللي هو زوين وبحال اختي الكبيره فريمون. زعما عزيز عليا بزاف، يعني كتقدروا فريمون تلقاو شي ناس اللي يخمنهم، وكاين كتلقاو شي ناس اللي زعما زوينين ونقيين وظريفين وعزازين بزاف. الحمد لله زعما من 2014 لدابا عندي بزاف ديال زعما بزاف ديال الناس في حياتي حد الان كيفون بارتي دو مون بونور كوتيديان. يعني كاينين دي بيرسون اللي تعرفت عليهم في طنجة اللي عندهم واحد القيمه كبيره في القلب ديالي و جو سي ما عرفتش كيفاش ام سو بليست. يعني جو سوي تري تري شانسوز انني تعرفت عليهم وان طريقي لقات مع طريقهم. سي فريمون ان اونور. المهم باش نشرح لكم، مشيت لطنجة على اساس غادي نبدا تما ما بروميير اني يونيفرسيتير، يعني غادي نبدا حياه جديده. دونك مشيت افيك مي بارون، كريت لا شامبر، tout était tranquille. مي كانوا جوج ديال لي سنتيمون اللي ما كانوش كيحيدوا مني، اللي هما ليكسيتاسيون و لا بور. يعني كان داك الحماس وديال واحد لا نوفيل افونتور وبوحدي وبعيد على مي بارون، يعني خاصني نعيش بزاف ديال الحوايج مع راسي. اي اون ميم طون كانت لا بور حيت كنت مازال صغيره، يعني جافي ديك الساعه 17 يعني مازال صغيره وبعيده على مي بارون وخايفه لا نمشي ندير هكا ولا هكا، يعني ما نعرف شي حاجه ولا نبوغي في شي حاجه ما نعرف. يعني تو تي بوسيبل، ما كتكونوش عارفين الصراحه شنو غادي يكون. المهم الحاجه الوحيده ولا اول حاجه اللي لقيت فيها مشكل كان هو الطياب. يعني هنا كريت شريت الحوايج، شريت لي موبل اي تو. دونك سكنت بوحدي. المهم سكنت مع اون في، مي كل وحده كانت في اون شامبر. اي لو تروك كي ايتي سي كو ملي كيجيك الجوع خاصك تاكل، باش تاكل خاصك تمشي تتقدى. دونك تقدى انت تقديتي مثلا اللحم ولا الدجاج ولا شي حاجه، خاصك تعرف بعدا شنو العطريه غادي دير معاها. كان مشكل في العطريه، كنت ديما كنعيط على ماما، الو ماما انا درت الدجاج شنو غادي ندير معاها، واش ندير معاها هذه ولا هذه ولا هذه، ديك الحمراء ولا ديك الصفراء ديك الليمونيه، واخا ندير معاها القزبور ولا معدنوس. المهم شحال من حاجه عاد تعرفت عليها، زعما عاد عرفتها شنو هي ملي مشيت لطنجة. باسكو قبل كطيب ماما ولا كيطيب باباك ولا شي حاجه بحال هكا وكتاكل داكشي كيجيك بارد، زعما كتاكلو ترونكيل. اما ملي كتسكن بوحدك خاصك تصاوب داكشي راسك وخاصك تجيري الوقت باش تصاوبو قبل، حيت سينو الا صاوبتيه النهار بنهارو ولا الساعه بساعتها يقدر ما يقدكش الوقت، تقدر ما نعرف تحرق لك الحاجه. تو دي بوسيبل، يعني لا في بلان دو سوربريز. المهم يعني من الحوايج اللي فريمون انني تقاتلت معاه شويه كان هو
الصرف زعما كيفاش تصرف الفلوس و او ميم طون تقضيه. يعني عندك الفلوس، ها انت عندك فلوس، انا كنت كاريه يعني خاصني نخلص الكرا، خاصني نخلص الموطو، خاصني نخلص الماكله، يعني داكشي غادي نمشي نتقدا. كنت كندير الصراحه بحال اللي كيديروا مي بارون، كنشري مثلا تقضيه ديال الشهر كنقول خاصني هادي خاصني هادي خاصني هادي باش ما نعاودش نمشي نخرج مثلا لي سوبر مارشي ولا شي حاجه نمشي عاوتاني نتقدا. دونك كنت كندير بحال مي بارون. ما دي القضيه ما كانش شويه ماشي، كنت كنتزير شويه ماشي مشكل، ما عليناش. دونك خاص الفلوس تفرقوهم على حساب الكرا، الموضوع، الماكله، فوتوكوبي، دفاتر، لي بوليكوبي، كونسوماسيون مع وي بيان سور ما غاديش جالسي بوحدك هكا كتبريباري. انا صراحه كنت كنبريباري بوحدي و ميم طون كنت كنبريباري مع دي زامي، يعني كنت كنحس بواحد النقص شويه الا ما بريباريتش مع دي زامي، بالاخص لي ماتيير اللي ما خصهمش الحفاظه، يعني الا خاصهم خدمه. شحال ما خدمتي مع بزاف مع ان جروب شحال ما كتستافد اكثر من الحوايج ديال الحفاظه وديال انك تخدمهم من راسك. سي ميو انك تكون انت وراسك كومسا كتستوعبهم بوحدك وكتشوف شنو اللي ناقصك. اما الا خدمتيهم اون جروب كتقدر توصل حتى للامتحان وتلقى راسك ما شي حاجه ما خدمتيهاش. علاش؟ حيت هما فاهمينها وخادمينها وانت ما خدمتيهاش. كتقول زعما شي حاجه اللي هي بانال كيفاش هما فاهمينها وانا ما فاهماش، الوغ كو كان بامكانك تخدمها لراسك. المهم هادو غير دي بتي تروك بحال هكا. ابري دونك وي كيف ما قلت لكم كونسوماسيون ديال القهوه ديال المهم مشيتو للبيبليوتيك سي بيان. ما كانش بيبليوتيك بحال دابا في لي فيستي. كان المشكل ديال البيبليوتيك سي كو كانوا كيديروا فيهم لي زيكزامان او لا كتكون الدنيا عامره دوكو كيكون الصداع بزاف. دونك فو ميو ان كافي اللي يكون فيد ولا اللي يكون ديال الخدمه هكا ديال بريباراسيون سي بوكو ميو. سي تو. اي ابري كيجي المشكل ديال لي زامي. دونك كاينين دي زامي اللي كيجي كيهضروا معاك غير باش تعطيهم بوليكوب، تعطيهم كور، تعطيهم تي دي تي بي هذا. اي كاينين دي زامي اللي يكونوا فريمون دي زامي فيديل، كتخدموا انصامبل، كتخرجوا انصامبل، كدوزوا قصوين. كما قلت لكم كاينين دو تيب دامي. كاين لامي اللي غادي يعاونوك وغادي يكون معاك مزيان وغادي تخرج معاه وغادي دوزوا قصوين وغادي يبقاو دي مومون اللي ما غاديش نساهم، يعني واخا يوقع لي وقع ما غاديش نساهم. كاينين دوطخ اللي كيعيط لك غير مثلا الو حقا راني محتاج فوتوكوبي ولا محتاج الا عندك هاد البي دي اف صيفطيه ليا ولا الا عندك هادي. المهم كاينين ديك الساعه كتدير دي كاتيجوري ديال لي زامي ديالك كوم سا تو سي مع من غادي تكون مع من ما غاديش تكون. اي اوسي لي زامي اللي عندهم دي زيدي نيجاتيف ايفيتي لي. عرفتي اي واحد غادي يبقى يحطمك وغادي يبقى يقتلك وغادي يبقى يحطم لك في الحاجه. حقا ناري عندنا امتحان غدا ويلي ويلي ما قريت ليه والو كيفاش علاش هذا ما عندك ما دير به. انا علمك من دابا لاش الا عندك شي واحد في حياتك دابا افاسلو سوبريمي بلوك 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 باسكو سي فري بحال هاد الناس هادو فريمون كانوا كيفاش كيقولوا لهم جراثيم كيعصبوك على والو. دونك دابا ملي رجعت للدار رجعت مع ما فامي مازال كنقرا. يعني دابا راني كنقرا في لافاك ديال قنيطره جو في مون ماستر ايسي. ولكن كنحس بواحد الفرق الصراحه ديال ان تما كنفيق الصباح كيفيقني لالارم، كنفيق دايره، كنقدر نمشي بلا فطور ما نتغداش وما ترشقش ليا باللي نتعشى حيت كتكون عندي خدمه بزاف. كتقدروا تبقاو نهار كامل بالجوع بلا ماكله. هنا لا، هنا كنفيق شويه عليا حيت الا ما فقتش انا ما فيقنيش لالارم ولا شي حاجه راه كنلقى الدار ديجا فايقين. كنلقى الفطور واجد، الا جيت نتغدى كنلقى الغدا واجد. لو غوتي ما وجدتوش انا غادي يوجدوه مي بارون. يعني كتكون بواحد الارتياح. اصلا كنت كنحس بالارتياح حتى ملي كنت كنهبط في الويكاند. كنهبط في الويكاند باش نشوف مي بارون. لا اصلا ما كنتش كنهبط كل ويكاند الصراحه، بالاخص الا كانوا عندي لي زيكزامان. دونك كنهبط ابري 15 جور بحال هكا. مي كنحس بالفرق غير ملي كنهبط في الويكاند. كنحس براسي عرفتي اون غين وحق الله كنبقى جالسه ترونكيل. لا حقا ريم راه كانت في طنجة عندها الخدمه بزاف مسكينه وهذا كتحسوا بديك الراحه وكتجلسوا وكدوزوا داك الويكاند ترونكيل. الحوايج ديال الوسخ بعدا كان
احسن حاجه كنت كندير انا كنجي للدار هي انني كنصبن الحوايج كنشرهم كينشفوا كنديهم نقيين فيهم ريحه زوينه طرونكيل. حيت في طنجه كان عندي واحد البالكون صغيور كاين الريح بزاف في طنجه الشتا بزاف الجو في شكل يعني الا ما صبنتيش حوايجك ولا لا نشرتي شي يكونوا نقيين ويتنشروا وما تكونش الشمس غادي يخنازوا الريحه ديالهم كتخناز حيت ما كتكونش عليهم الشمس وداكشي. يعني كاينين دي تروك هكا كتقاتلوا عليهم اون طونك اتيديون زعما ساكنين بعاد على فو بارون. سي فري كو تقاتلت في بزاف ديال الحوايج في لا في كوتيديان زعما تما اوسي دي زامي كي فيان كي فون كي فيان كيكونوا دي او اي دي با كتكون ستريس القرايه بزاف الخدمه بزاف كتفاليدي كتجيب غاتراباج هذا يعني كاينين بزاف ديال لي تروك اللي كيلعبوا لو مورال ديال لا بيرسون كيلعبوا بالبيرسوناليتي ديال لا بيرسون اوسي. لما كنتيش فورت فريمون لما كانش عندك اون فورت بيرسوناليتي ولا غير شويه هاز راسك تقدر تو بو تري بيان تيفوندري فريمون تقدر تعيا وتلاشي. كاين بزاف اللي كنعرفهم لاشاو مي زعما خاص فريمون تكون عندك العزيمه اول حاجه والنفس ثاني حاجه و ان بوت ديرو في حياتكم. يعني بغيت نوصل لتال اي تال شوز وبغيت ندير تال اي تال شوز وعمركم تنساو فو بارون لي زيفور اللي كيديروا عليكم اي حاجه كدار على قبلكم ما تنساوهاش. يعني حتى لي بروف ملي كيكونوا كيخدموا معاكم بروف كتمشي عنده للبيرو كيعاود معاك الحاجه وكيشرح لك وكيكونوا دي بي دي اف كيعاونوا كاين دي فيديو سور يوتيوب دي بي دي اف باغ انترنيت سولوا الناس اللي قبل منكم في لي بروموسيون اوسي. يعني كاين بزاف اللي يقدروا يعاونوكم مي زعما نتوما الا كنتو باغي ديروا الحاجه كنامن بلي تقدروا ديروها. يعني الواحد الا كان عنده ان بوت وباغي يوصل غادي يوصل. و جو بونس انني وصلت للاخر ديال لا فيديو ان سي اون اكسبيريونس كي فورميدابل اللي هي زوينه بزاف كتعيشوا بزاف ديال لي زافونتور كتكتشفوا بزاف ديال البلايص زوينين وجداد كتعرفوا على بزاف ديال الناس من ديفيرون اوريجين ديفيرون ناسيوناليتي. كان عندي دي زامي من لي زيل كومور من مشيت اون فورماسيون ان فرانس دوكو كانوا عندي دي زامي فرونسي كانوا عندي دي زامي اوسي دي طونجيروا. المهم فريمون تعرفت على بزاف ديال الناس من تقريبا المغرب كامل و او ميم طون من برا المغرب حيت كتلقاو بزاف ديال كيكونوا هكا دي فورماسيون كيكونوا دي كونفيرونس في لا فاكولتي كيكونوا دي زاسوسياسيون دايرين شي ايفينمون ولا شي حاجه. المهم انا ننصحكم نصيحتي هي انكم تمشيو تدخلوا لدي زاسوسياسيون تدخلوا لدي كلوب المهم دي اكتيفيتي باراسكولير ولا بارا يونيفرسيتير نو راتي با سا. ما كانش عندكم في لافاك شي حاجه بحال هكا اللي كتسمع عجباتكم aller chercher des associations اللي غادي يعجبكم داكشي اللي كيديروا وبوجي. يعني ما تبقاوش غير جالسين في داك القوقعه ديال لافاك القرايه لا روتين كوتيديان لا. جو فيزي بارتي دي كلوب كلوب ديال l'environnement كنت اون بريزيدونت ديال كلوب l'environnement كنت تريزوريير ديال ان كلوب دو شيمي جو فيزي بارتي دو لا كوميتي اكزيكوتيف ديال واحد لاسوسياسيون انفيرونمونتال. يعني كنت كنتحرك j'aimais bien bouger حيت c'est bien pour mon CV c'est bien pour mon estime. يعني لا بيرسوناليتي ديالي كتقوى كتقدروا تعرفوا بزاف ديال الناس. يعني كتكبروا داك لو سيركل بروفيسيونيل ولا لو سيركل ديالكم كتكبروه كتعلموا بزاف ديال الحوايج من لي جون اللي كبر منكم ولا اللي فايتينكم اكسبيريونس. يعني كيعلموكم بزاف ديال لي تروك اي سا ايد بوكو. يعني فريمون سا ايد بوكو على بزاف ديال الحوايج. دونك انا جو فوز انفيت انكم تدخلوا زعما تمشيو تشوفوا هاد القضيه هادي ديال لي كلوب لي زاسوسياسيون اي تو. اي دونك جو بو فو دير ان العيشه برا زعما انكم تعيشوا une autre ville que votre ville natale ou un autre pays c'est une bonne chose. ولكن فريمون خاص تكون عندكم واحد لا بيرسوناليتي اللي غادي تخليكم انكم تامنوا داكشي اللي كديروا وانكم تكملوا داكشي وانكم تمشيو بعيد. يعني كنتو مشيتو بور ان بوت سيروا عليه. Et sinon la vie d'abord avec mes parents c'est un autre système c'est une autre vie et ما غاديش نقدر نختار واحد من هاد جوج باسكو بجوج بهم زوينين بجوج بهم بحلاوتهم. et ما كاينش aussi ما احسن من la vie avec votre famille votre cocon familial très chaleureux cozy وداكشي cute.
Et puis c'est tout. Donc j'espère ما نكونش طولت عليكم. هذه هي mon expérience. انا بعدا j'ai été très très satisfaite من tous les hauts et bas وكاع داكشي الزوين والخايب اللي عشتو باسكو ça fait partie de moi. هادشي هذا اللي عشتو من 2014 لدابا هو اللي كيخليني نكون انا هي انا اليوم، وانا فرحانه بكاع داكشي اللي درت، وان شاء الله غادي ندير كثر كثر كثر. و جيسبر اوسي بور فو انكم نتوما تعيشوا شي حاجه بحال هكا، ولا ما كنتوش المهم ما كنتوش غادي تسافروا، ولا او موان فيت سو كو فو فولي فير، يعني ديروا شي حاجه اللي نتوما باغيين ديروها واللي كتعجبكم واللي كتبغيوها و سي تو. Et je vous dis à la prochaine vidéo, Inch'Allah, et salam.